السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم جيت نشارك معكم واحد الوصفة اللي غادي تنفعكم بزاف، لأن في هذا الفصل بزاف ديال الناس كيعانيو من الكحة، كيعانيو من الزكام، من البلغم اللي كيكون معمر لهم الصدر ديالهم. هذه الوصفة راها زوينة بزاف والمكونات ديالها كينفعونا للكحة وكذلك كيرفعوا لنا المناعة باش هذا الزكام والكحة بسرعة كنبراو منهم. غنديرها على جوج ديال الطرق، وحده الناس العاديين وحده الناس اللي عندهم مرض السكر. هذه بالنسبه للناس العاديين، والاخرى اللي في قنينه صغيره بالنسبه للناس اللي ديابيتيك اللي كيعانيو من السكر. غادي نشوفوا المكونات، في الاغلب غيكونوا نفس المكونات. المكون الاول عندنا هو الشريحه، هذه راها معروفه، هذه الشريحه اليابسه هكذا. والمكون الثاني هو الثومه الحمراء، حاولوا ما امكن انها تكون هذه الثومه الحمراء لأنها هي مزيانة للبرد. وغادي نضيف واحد الحفينة أخرى باش ندير حتى بالنسبة لي أنا اللي غادي ندير هاد الوصفة بلا شريحة. كتعرفوا بأن الناس اللي عندهم السكر ما خاصهمش ياكلوا الشريحة. إذا غادي نخوض هاد الشريحة، راني غسلتها جوج ديال المرات، وهذه هي المرة الثالثة. كنستعمل هاد المقاس اللي كنديرو غير في المطبخ، وكنغسل هاد الشريحة كنغسلها بالماء السخون باش كنحيد الغبره ولا اي حاجه تكون فيها. بعض الخطات كنصيبوا فيها حتى شي زغب ديال ديك الخنشه اللي كتكون فيه ولا شي حاجه، وكنقلب مزيان باش الا كانت شي شريحه خاسره بحال هذه اللي وريتكم كنحيدها. وكذلك بالنسبه للثومه، حتى هي غسلتها 3 ديال المرات بالماء السخون، كنغسل وكنعاود لانني غادي نبخرها بالقشره ديالها. هاد الكميه ديال الثومه اللي عندي راها كافيه، ولا بغيتو ديروا حتى الثومه اكثر، الكميه اكثر من ديال الشريحه. انا تقريبا درت قد الشريحه قد الثومه. نتوما الا بغيتو تضاعفوا الكميه ديال الثومه راه غادا تجيكم مزيانه، ومن الاحسن تكون الثومه تكون غالبه على الكميه ديال الشريحه. درتهم في هذا الكسكاس عادي وغادي نبخرهم. البرمه ديجا درت فيها الماء راه طايب. المكون الثالث اللي غادي نخوض هو السانوج ولا الحبه السوداء. هاد السانوج راه انا كنجيب هكذا شي عشبه، كنقيها وكنمسحها وكنديرها في شي قرعه ديال الزاج، كنديرها في بلاكار باش ما تبقاش عرضه للضوء، وباش ما باش غادي تبقى صالحه لواحد المده طويله. خديت جوج ديال الملاعق ديال السانوج اللي غادي نطحنهم مزيان مزيان مزيان، غطحنيهم حتى يوليو على شكل غبره. من بعد هنا نرجعوا للثومه ديالنا والشريحه، كنشوفهم راهم طابوا مزيان، ربع ساعه كيطيبوا كيتبخروا مزيان. وغادي نخوض هاد الهاشوار هكذا اللي كنقولوا له ديال البصله، طحانه البصله. المهم عادي راه كتشوف فيه هذا العادي، وغادي نطحن فيه ولا في اي طحانه عندك غادي تقدري تطحنيهم. الشريحه والثومه اللي حيدت لها القشره ديالها، انا خليت واحد شويه ديال الثومه باش نديرو في هاد القريعه الصغيره. بالنسبه لي انا مريضه السكري، باش ما ناكلش الشريحه غادي ندير نفس المكونات، ما غنديرش فيها جوج ديال المكونات كما كتشوفوا الشريحه. واحد المكون اخر اللي حتى هو حلو ما غاديش نديرو في هاد الوصفه اللي لي انا. بالنسبه للموالي مرض السكر يستعملوا بحالي هاد الوصفه اللي غندير فيها 3 ديال المكونات. المكون الاول كيف ما كتشوفوا هو الثومه المبخره، وغادي نشوفوا جوج مكونات اخرين اللي غادي نضيفهم حتى في هاد الوصفه ديال الناس العاديين اللي ماشي ديابيتيك. من بعد ما نطحن الثومه والشريحه غادي نطحنهم مزيان، وغادي نضيف عليهم المكون الثالث اللي هو زيت الزيتون. هذا زيت الزيتون ديال المعصره. غادي نضيف عين ميزاني، انا كنضيف وكنطحن كنضيف وكنطحن حتى غنشوف انا القوام اللي بغيت نحصل عليه. ما كيكونش جاري بزاف وما كيكونش عاقد. انتما غادي تشوفوا معايا الطريقه، غير عينك مزيان. راه حتى بالنسبه للثومه كيف ما قلت لكم تقدروا تكثروا الثومه اكثر من الشريحه، يعني ما غاديش تلتزموا بواحد في هذه الوصفه بالغرامات ولا لا، عينك ميزان كتشوفي. من بعد غادي ندير داك السانوج اللي طحنت
وهنا غادي نقص واحد شويه لانني نسيت شويه ديال السانوج نخليه الوصفه ديالي انا. وغادي نعاود نطحن، وغادي نضيف المكون الاخير والخامس والاخير اللي هو العسل. هذا عسل ديال النحل، يكون اي نوع ديال العسل، يقدر يكون ديال الدغموس، ديال الشيح، ديال الليمون، اي نوع ديال العسل. المهم يكون عسل ديال النحل. لا ما كانش العسل ديال النحل غير داك العسل العادي ديال السكر ما ديروش، من الاحسن كاع ما ديروش. ولكن الا كان العسل، الا كانت بغيتي واحد الوصفه اللي كتكون كامله مكموله، قلبوا على العسل ديال النحل وديروه، راه مزيان المناعه، مزيان الجسم، الجهاز الهضمي. وكذلك الهدف من هاد الوصفه اللي هي الكحه، هو مزيان حتى للكحه. صافي هادو هما 5 ديال المكونات اللي عندنا: الثومه، الشريحه، السانوج، العسل وزيت الزيتون. هذه هي الوصفه ديالنا. راه وصفه زوينه وما كتجيش فيها حتى لوغو ديال الثومه ولا شي حاجه تعطيها للوليد الصغير، ما غاديش يعيفها لك ولا ما يبغيش ياكلها. بالعكس كتجي زوينه بديك الشريحه والعسل، واحد الخليط كيتخلطوا هذوك المكونات كيجيو زوينين. هانتوما غادي تجربوها وغادي يبغيوها لكم وليدات. بعض الخطرات الدراري الصغار حتى السيرو ولا شي دواء كيجيهم مر ما كيبغيوش ياكلوه، هذا ماشي مشكل، بالعكس غادي يبغيك انت تعطيه وهو يبغي انه يزيد. من بعد غادي نشوفوا الوصفه ديال مولي مرض السكر او اللي ديابيتيك. غادي ندير ديك الثومه اللي كانت عندي ونضيف عليها ديك المعلقه ديال السانوج، وغادي نضيف زيت الزيتون. هذا راه غير زيت زيتون عادي يعني ديال المعصره. انا ما درتش داك الاخر لان الانسان اللي كيكون عنده حساسيات، بزاف ديال الحساسيات، كيكون كيتحسس من اي شيء. هذاك الزيت جديد ديال هذا العام وما قديتش عليه، كنحس انني الا كليت منه ولا لا شربت منه كنبقى بالعكس كتجيني بحال واحد الحشره. هنا هادي كنوريكم الملعقه او الوصفه ديال مولين مرض السكر. راه هي تتكون زوينه بزاف، هي ماشي حلوه ولكن كتكون زوينه بالنسبه للافيكاسيتي ديالها، يعني انها بسرعه كترطب لنا داك البلغم اللي كيكون عندنا في الصدر. بالنسبه للاولى للثانيه، الطريقه باش كنديروها راه كيفاش كنديروها هكذا. راه كنحتفظوا، ما كنحتفظوش بها في الثلاجه، كنحطوها هكذا غير عادي في المطبخ ولا في اي بلاصه، وكنبقاو نستعملوا منها. راه ما غاداش تخسر ولو تبقى حتى مده 10 ايام ولا اكثر، لان الجو بارد وهي اصلا فيها الزيت، وكتعرفوا بانه الزيت راه معقم لا هو لا العسل، راه ما كتخسرش. هنا كنوريكم واحد الخلطه اللي كندير انا، كنبخر بها في هذا الوقت ديال كيكون البرد داير في الدار، يعني الكحه. فيها سانوج، زعتر، فليو، الورق ديال الزيتون، الورق ديال الكاليبتوس، فيها بزاف ديال المكونات. بقاو تبخروا بحال هكذا، واخا تبخروا غير بالشيح راه زوين بزاف. بالنسبه نرجعوا للوصفه ديالنا، هاد الوصفه نقدروا نستعملوا غير هكذا من الليل حتى كتاكلي وتكوني كليتي مثلا مع التسعود، اخر وجبه كانت عندك مع التسعود حتى لديك 11 ولا، يعني ما تبقاش المعده ديالك عامره، وكدير واحد المعلقه هكذا وما كتشربيش فوقها الماء. تحاولي باش تشربي الماء من قبل، وما هاد المعلقه فاش كديريها كتغطي وكتنعسي، راه في داك النهار بالضبط ما كتبقايش كتكحي. ومع المداومه لمده 3 ايام او 4 ايام كتحسي بان الكحه غادا وتتنقص حتى كيتشافى الواحد. نتمنى ان هاد الوصفه ديروها وتصيبوا عليها الشفاء. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.